السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائنا الطلاب في درس جديد من دروس الرياضيات الصف الخامس، الدرس السادس، الوحدة السابعة، تقدير نواتج جمع وطرح الأعداد الكسرية، الجزء الثاني. أهداف الدرس: إيجاد ناتج تقديري جمع وطرح الكسور الاعتيادية والأعداد الكسرية. عزيز الطالب، لكي نبدأ درسنا لهذا اليوم علينا أن نستذكر ما تعلمناه في الحصة السابقة. افتح كتابك المدرسي صفحة 36 ولننظر إلى السؤال الأساس: ما هي بعض طرائق التقدير؟ الآن عزيزي الطالب لنجب سويا عن هذا السؤال. للتقدير يمكن تقريب العدد الكسري إلى أقرب عدد كلي، أو تغييره إلى عدد يكون أقرب إلى 1/2 والتي هي نصف، عند استعمال 1/2 باعتباره كسرا مرجعيا. يعتمد المقدار الذي يجب استعماله على الموقف في المسألة. إذن عزيزي الطالب، نستنتج الآن أنه لدينا طريقتين للتقدير: إما بتقريب العدد الكسري إلى أقرب عدد كلي، أو تغييره إلى عدد يكون أقرب إلى نصف، وذلك تحدده موقف المسألة ويحدده ما هو المطلوب في السؤال نفسه. ففي حال طلب منا استخدام النصف ككسر مرجعي أو استخدام الكسور المرجعية، ففي هذه الحالة لا بد علينا من استخدام الكسور المرجعية، ولا يجوز لنا استخدام التقريب إلى أقرب عدد كلي. وكذلك الأمر إذا طلب التقريب إلى أقرب عدد كلي، فيجب علينا استخدام التقريب إلى أقرب عدد كلي دون الخوض في الكسور المرجعية. انظر التمهيد التالي: لدى سوسن 4.1/8 متر من شريط أحمر، و7.2/3 متر من شريط أزرق. كم مترا من الشرائط لديها تقريبا؟ الآن عزيزي الطالب، إذا كان الجزء الكسري من العدد الكسري أكبر من أو يساوي نصف، قرب العدد الكسري إلى العدد الكلي الذي يليه. وإذا كان أقل من نصف، قرب العدد الكسري إلى جزئه الكلي. لاحظ معي الآن الخطوة الأولى: قدر 4.1/8 زائد 7.2/3. كيف استنتجنا أن ما سوف نقوم به عملية جمع؟ انظر إلى مطلب السؤال: كم مترا من الشرائط؟ والشرائط الموجودة لدى سوسن هي لونان أحمر وأزرق، لديها تقريبا، أي أنه يريد كل الشرائط، أي أنها المجموع. الآن عزيزي الطالب، قرب كلا العددين الكسريين إلى أقرب عدد كلي. 4.1/8 يقرب إلى ماذا أعزائي الطلاب؟ أحسنتم، 4. الآن 7.2/3 يقرب إلى ماذا؟ أحسنتم، نلاحظ أن 2/3 أكبر من نصف، أي أننا سوف نضيف 1 إلى الآحاد ويقرب إلى 8. الآن عزيزي الطالب، الخطوة 2: اجمع 4 زائد 8 يكون الناتج 12. الآن إذن 4.1/8 زائد 7.2/3 يساوي تقريبا، ونلاحظ أننا نجد تقريبا هو 12. إذن لدى سوسن 12 مترا تقريبا من الشرائط. الآن أعزائنا الطلاب، لنفتح سويا صفحة 37 ولتنتقل إلى مسألة طبق فهمك. في التمرينين 6 و7: قدر ناتج الجمع، أوجد ناتج الطرح مستعملا الكسور المرجعية. السؤال السادس: 2.5/9 ناقص 1.1/3. 7. 2.4/10 زائد 3.5/8.
الآن عزيزي الطالب أوقف الفيديو هنا، حل السؤال ثم ارجع إلى الفيديو لنكمل سويا. أحسنتم أعزائي الطلاب، أشكر حلولكم المميزة. تابع معي الآن وتحقق من صحة حلك وصحح أخطاءك إن وجدت. لاحظ الآن عزيزي الطالب أنه في هذه المسألة قد طلب منا إيجاد التقريب باستعمال الكسور المرجعية، وذلك أمر مهم جدا. فلذلك عزيزي الطالب لا يجوز لنا استخدام التقريب لأقرب عدد كلي في هذه المسألة. لنبدأ الآن. 2 و5/9 يقرب إلى ماذا أعزائي الطلاب؟ أحسنتم، كوننا سوف نستخدم الكسور المرجعية فنلاحظ أن 5/9 هي قريبة من نصف، فإذا سوف تقرب إلى 2.5. الآن 1 و1/3 يقرب إلى ماذا عزيزي الطالب؟ أحسنتم، 1.5، حيث أن 1/3 أقرب إلى نصف منها إلى 0. الآن عزيزي الطالب لنجري عملية الطرح. 2.5 ناقص 1.5 يكون الناتج 1. إذا 2 و5/9 ناقص 1 و1/3 يساوي تقريبا 1. الآن أعزائنا الطلاب لنذهب إلى المسألة السابعة. 2 و4/10 زائد 3 و5/8. الآن أعزائنا الطلاب سوف نستخدم النصف ككسر مرجعي. نبدأ بالكسر الأول. 2 و4/10 يقرب إلى ماذا أعزائنا الطلاب؟ نلاحظ أن 4/10 أقرب إلى نصف، فلذلك سوف تقرب إلى 2.5. الآن نذهب إلى العدد الكسر الثاني وهو 3 و5/8. 3 و5/8 يقرب إلى ماذا أعزائنا الطلاب؟ فكر في ذلك. أحسنتم، 5/8 أيضا قريبة من نصف، لذلك سوف تصبح 3.5. الآن أعزائنا الطلاب بعد أن قربنا كلا العددين الكسريين إلى الكسر المرجعي والذي هو نصف، سوف نقوم بعملية الجمع. 2 و1/2 زائد 3 و1/2 سوف تساوي أعزائنا الطلاب 6. إذا عزيزي الطالب 2 و4/10 زائد 3 و5/8 يساوي تقريبا 6. الآن أعزائنا الطلاب لنذهب إلى صفحة 37. تدرب مستقل. قدر ناتج الجمع أو ناتج الطرح. السؤال 12. 2 و1/8 ناقص 5/7. السؤال 13. 12 و1/3 زائد 2 و1/4. الآن عزيزي الطالب أوقف الفيديو هنا، حل السؤال ثم ارجع إلى الفيديو لنكمل سويا. أحسنتم أعزائي الطلاب، أشكر حلولكم المميزة. تابع معي الآن وتحقق من صحة حلك. لاحظ معي الآن عزيزي الطالب، قرب كلا الكسرين إلى أقرب عدد كلي. 2 و1/8 يقرب إلى ماذا؟ لاحظ أن 1/8 أقل من نصف، فإنه يقرب إلى 2. أما 5/7 يقرب إلى ماذا أعزائي الطلاب؟ نلاحظ أن 5/7 أكبر من نصف، فإنه يقرب إلى 1. الآن اطرح. 2 ناقص 1 يكون الناتج كم أعزائي الطلاب؟ أحسنتم، 1. إذا 2 و1/8 ناقص 5/7 يساوي تقريبا 1. الآن لنذهب إلى المسألة 13 وبنفس الطريقة قرب كلا الكسرين إلى أقرب عدد كلي. 12 و1/3 يقرب إلى ماذا أعزائنا الطلاب؟ نلاحظ أن 1/3 أقل من نصف، فإنه يقرب إلى 12. أما 2 و1/4 بنفس الطريقة نلاحظ أن 1/4 أقل من نصف، فإنه يقرب إلى 2. الآن نقوم بعملية الجمع. 12 زائد 2 كم الناتج أعزائنا الطلاب؟ أحسنتم، 14. إذا 12 و1/3 زائد 2 و1/4 يساوي تقريبا 14. الآن أعزائنا الطلاب لنفتح سويا
صفحة 38، ولنحل مسألة ممارسات الرياضيات وحل المسائل. السؤال 22: يزيد طول كمال عن طول حمد بمقدار 3.5/8 إنش. إذا كان طول كمال 60 و3/4 إنش، فما أفضل تقدير لحساب طول حمد؟ فكر في ذلك عزيزي الطالب. أوقف الفيديو هنا عزيزي الطالب وحل السؤال، ثم ارجع إلى الفيديو لنكمل سويا. أحسنتم أعزائي الطلاب، أشكر حلولكم المميزة. تابع معي الآن وتحقق من صحة حلك. قرب كلا العددين الكسريين إلى أقرب عدد كلي. 60 و3/4 يقرب إلى ماذا عزيزي الطالب؟ لاحظ أن 3/4 هي أكبر من نصف، أي أنها سوف تقرب إلى 61. أما 3 و5/8 تقرب إلى ماذا عزيزي الطالب؟ لاحظ أن 5/8 أيضا أكبر من نصف، فإنها تقرب إلى 4. الآن عزيزي الطالب، لكي نعرف العملية المطلوبة في هذا السؤال، لاحظ من خلال السؤال أن المطلوب هو طول حمد، ونلاحظ أن طول كمال يزيد عن طول حمد بمقدار 3.5/8 إنش، أي أن كمال أطول من حمد بهذا المقدار. ونلاحظ أن طول كمال هو المعطى، أي أن طول حمد هو أقل من 60 و3/4 بمقدار 3.5/8، أي أن العملية عملية طرح. الآن لنذهب باستخدام التقدير، سوف يكون 61 ناقص 4 ويكون الناتج 57. إذن 60 و3/4 ناقص 3.5/8 يساوي تقريبا 57. إذن طول حمد يساوي تقريبا 57 إنش. الآن أعزائنا الطلاب، لنبقى في نفس الصفحة ولنفتح سؤال التقويم. السؤال 25: أي مما يلي هو أفضل تقدير لناتج 2/2/9 زائد 9/3/4؟ أوقف الفيديو هنا عزيزي الطالب وحل السؤال، ثم ارجع إلى الفيديو لنكمل سويا. أحسنتم أعزائي الطلاب، أشكر حلولكم المميزة. تابع معي الآن وتحقق من صحة حلك. لاحظ معي الآن 2 و2/9 يقرب إلى ماذا؟ لاحظ أن 2/9 أقل من نصف، أي أنه يقرب إلى 2. أما 9 و3/4 يقرب إلى ماذا؟ فكر في ذلك عزيزي الطالب. لاحظ أن 3/4 أكبر من نصف، أي أننا سوف نضيف 1 إلى منزلة الآحاد ليقرب إلى 10. الآن 10 زائد 2 كم أعزائنا الطلاب؟ أحسنتم 12. إذن أفضل تقريب هو 12 وهو الفرع C. الآن أعزائنا الطلاب، لنلخص ما تعلمناه في درس اليوم، أنه لإيجاد ناتج التقدير علينا أن نقرب إما بالتقريب لأقرب عدد كلي، أو باستخدام النصف ككسر مرجعي لإيجاد ناتج التقريب. أتمنى أن يكون درس اليوم أصبح واضحا لكم أعزائنا الطلاب. أتمنى لكم دوام التوفيق والنجاح والمثابرة على دروسكم، إلى أن نلتقيكم في درس جديد من دروس الرياضيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.